انا اللي غيظني بس ان الزمالكاويه يقول لك احنا كعبنا عالي على بيراميدز واحنا مش عارف ايه. يا حبيبي انت بيراميدز ما بيحطكش في الحسابات وهو بيلعبك اصلا. يعني بيراميدز لما بيجي يلعب الزمالك ما بيحطكش في الحسابات، وده كلام لعيبه من جوه النادي بيراميدز، وكل الناس عارفه كده. لكن لما بتيجي مباراه النادي الاهلي بيحطوا جوائز للعيبه، بيحطوا مكافآت وحوافز ويلا يا جدعان والتورته والدنيا. فبيحسهم ان هم هيلعبوا نهائي دوري ابطال افريقيا وهيلعبوا نهائي كاس العالم. مباراه النادي الاهلي بالنسبه لهم حاجه كبيره جدا. ليه؟ لان مين اللي مخزوقهم؟ الاهلي. مين اللي كاسرهم؟ الاهلي. مين اللي حارقهم؟ الاهلي. عشان كده العيال بتفرق في الملعب، بتبقى مباراه حلوه مش هقول لك. لكن الاهلي كبير، والكبير كبير مهما الاهلي وقع متاكد ان في مباراه الكبير الاهلي هيأدي. ما يجيليش واحد زملكاوي يقول لي انا اعرف اكسب بيراميدز بسهوله. ما بيراميدز لعيبته مش مهتمه. ده انت عندك 900 الف خطأ في الملعب تحكيمي وما طلعوش يتكلموا. ليه؟ مش فارقه معاهم المباراه. الاداره مش فارقه معاها المباراه. احنا عايزين الاهلي، احنا جايين عشان الاهلي. وحاجه بسيطه والله العظيم اقسم بالله انا بسمعها بقى لي فتره مش عارف اصور اصلا عشان عندي شغل وكده. فانا حاجه بسيطه هعلق عليها، يعني يا ريت الناس ترد عليها فيها لكل الزملكاويه. تمام؟ فين التحكيم بتاعكم؟ قصدي فين يعني مشاكل التحكيم؟ ليه ما حدش طلع من الزمالك قال لك والله الحكم ده كان عنده اخطاء كتيره وهو كاني وماني والحديد ليه؟ لان التحكيم كسبكم. حصل ولا ما حصلش؟ حصل. زي مهيب عبد الهادي بيسأل واحد من الضيوف الكرام الاعزاء اللي عنده، بيقول له انت شفت الهدف جون؟ قال له اه جون طبعا ده انا شفته. شفته بقى لا جون ما فيهاش تسلل خالص. قال له طب وضربه الجزاء؟ قال له لا ما شفتهاش. عمل عصفور، عمل من بنها ما شفتهاش. واحد سمع مباراه كامله مش عايز اقول كذاب لان انت مستحيل يا جدع، ده اللي ما سمعش المباراه شاف اللقطه. اللي ما سمعش المباراه شاف اللقطه. فانتوا مش قصدي كل الزملكاويه، انا قصدي على الناس دي بعينها معينه. هل انتوا مهرجين؟ هل انتوا يعني عايشين في ايام الجنيه الجبس، عايشين ايام في الجاهليه مثلا؟ ما فيش فيديوهات ليكوا، ما فيش فيديوهات للسوشيال ميديا، ما فيش في كل حاجه بتتسجل. فانت بتكذب ليه؟ فانت بتظهر كذاب، يعني بتظهر كذاب يا محورات. ملهاش حاجه تانية. واحد تاني يقول لك احنا السنه دي تفوقنا على كل ابطال العالم. حبيبي انت لسه ما خدتش دوري حتى، وبتقول لي من دلوقتي انت رقم واحد واحنا رقم واحد في الكره كره القدم. وسيبك من الصالات. نسوا الصالات دلوقتي قال لك احنا رقم واحد في كره القدم ورقم واحد في حبيبي انت لو جينا نعمل مقارنات بالارقام انتوا في الباسكت مفيش خالص اي مقارنه. انتوا مباراه اتعادلوا كام مباراه؟ 4 مباريات لازم تكسبهم عشان تاخد دوري، ولازم النادي الاهلي يتعثر وما يكسبش عشان تاخد دوري. الاهلي ممكن ما يكسبش ايوه، وانت ممكن تخسر عادي، ممكن بيراميدز يطلع في النص هو اللي ياخد الدوري عادي. حبيبي انت اول مره من 90 سنه بتركب الدوري. انتوا لسه قاعد لك 5 مباريات وماسكين لا احنا خدنا الدوري. او شكلكم هيبقى عامل ازاي لما الاهلي ياخد الدوري؟ ايه ده هو الاهلي هياخد الدوري؟ اه الاهلي هياخد الدوري. طب بالتحكيم يا عم، تحكيم مين يا عم؟ لما احنا اللي طالبين حكام اجانب. الاهلي هو اللي طالب حكام اجانب، والزمالك اللي هو بيشتكي ويعيط من الحكام هو اللي مش عايز حكام اجانب. ايه ايه يا حبيبي انتوا في انتوا في ايه؟ ايه يعني إيه؟ وضحت الناس وضحت وفهمتها. يعني انت بتعيط من الحكام وتقول لك ده بيجي عليا وده بيجي على التحكيم المصري ضاعبين والتعابين، قصدي تعبان وول. طب الاهلي طالب حكام اجانب والاهلي لا يدفع، ما تخافش. يقول لك لا انا من حقي ارفض. ترفض ايه يا ابن عم؟ ترفض ايه يعني؟ ما ده كلام، يعني ده كلام يتقال يا جدعان. لما انت تكون بتعيط من الحكام كزملكاويه، من الاخر كل الزملكاويه بيعيطوا من الحكام ويشتكوا من الحكام، يجي الاهلي قال لك يا باشا في مباراتنا نجيب حكام اجانب وانا اللي هدفع. تقول له لا انا من حقي ارفض، انا مش عايز حكام اجانب. ايه؟ طب ايه انت عايز ايه؟ هل انت متفق مع حكم طب مصري هيكسبك المباراه عشان كده عايزه يلعب؟ ما احنا كان عندنا حاجه اسمها حكم
غريب. الحكم الغريب ده لا عليا وعليك، لا ما يعرفنيش، لا من دين ولا من دينك، ما يعرفنيش ولا يعرفك، فمش هيجي عليا ولا هيجي عليك. فانت خايف من ايه؟ لو انت فعلا لعيب، او انتوا كلعيبه عماله تمدحوا فيهم، او كاداره بتمدح في لعيبنا، والسنه دي احنا لاعبين بالناشئين ولاعبين مش عارف بيه وعاملين وضاربين واحنا رقم واحد واحنا الدوري، طب ما تلعبوا بحكام اجانب، خايفين ليه؟ اصل كده كده المباراه تبقى بحكام اجانب، فانتوا ليه اللي بتعملوه ده؟ مستحيل نلعب بحكام مصريين اصلا، والاتحاد المصري كله جاي على النادي الاهلي، ده بالعلن، يعني ما فيهاش استخبات، ما فيش حاجه بتستخبى، علني كده. الاتحاد المصري لكرة القدم بيعمل كل حاجة ضد النادي الأهلي، بالأقاويل، بالفيديوهات، بالإثباتات، بكل الدلائل. اللي يسألني على حاجة هجاوبك عليها دلوقتي، وأجيب لك بقى دليل فيديو، تسجيل، صورة، أي حاجة هجاوبك عليها دلوقتي، إن اتحاد الكرة المصري بيعمل كل حاجة ضد النادي الأهلي. ده ما كانش كمان الدوري السنة دي موجه لناحية الزمالك، ليه مش عارف. فخلاص طلبنا حكام أجانب. حكام الأجانب $10,000، قال لك $70,000. هو انتوا يا يا ايه والله العظيم قسما بالله، إيه اللي انا بشوف في الدوري ده؟ ايه اللي بشوف في مصر في اتحاد الكوره ده؟ بيسمسروا من الاهلي، بيسمسر اتحاد كوره، بيسمسر من فريق. لجنه طقم الحكام يا جدعان ب $700,000. هو كده والله، دي اسعارنا اقسم بالله. نروح نسال بره. والله انت اسعاركم اغلى يا دوري، احنا هنجيب احنا الحكام على حسابنا، احنا نروح ندفع لهم. والله العظيم قسما بالله النادي الاهلي المفروض يعمل كده، هم يخلوهم يعينوا الحكام ويظبطوهم ويروح هو اللي يدفع. لا احنا هندفع اتحاد الكوره. احنا اللي هنتفق معاهم، احنا اللي هندفع، انتوا بس حددوهم وظبطوهم، احنا اللي هندفع. يا جدعان في ايه؟ هو انتوا مال سايب؟ عايزين اي حاجه ده ليه يا جدعان؟ ليه طلعتوني بره المباراه خالص؟ على السنه، قسما بالله تاني هنا من اللي بيحصل. الاعلاميين اللي مش فاهمين حاجه اللي طالعين، والضيوف اللي طالعين دلوقتي بيهطلوا كلام، بيدلدقوا هبل، مش فاهمين حاجه. واللي فاهم متداري وسط اللي مش فاهم. الدنيا لخبطيطه بطريقه غريبه. انا طالع اتكلم في الكوره، في النادي الاهلي النهارده هيعمل ايه، بكره قصدي هيعمل ايه. فان شاء الله باذن الله، بعيد عن اي خطه، انا مش مدرك للكائن اللي اسمه يستر ده هيعمل ايه، بس متوقع خير والله العظيم قسما بالله. بكره ان شاء الله باذن الله الاهلي يكسب، مش عشان يستر حاطط تشكيل حلو او وحش، الاهلي يكسب عشان هو عايز يكسب، عشان نروح الفانلة الحمراء. بص قبل ما انهي الفيديو، انا عايز كل واحد يشوف الفيديو ده يعمل لي تشكيله ويكتبها لي في التعليقات، عشان نشوف مين اكتر واحد هيعمل تشكيله مناسبه اللي النادي الاهلي يلعب بيها بكره. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتتابع القناه عشان تشوف كل جديد. سلام.